السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. من رخصة مديري الجروب عندي في الشغل اريد اسولفها. عمي جناية الناصرية، عم المحافظات كلها نسولف بيكم. حمام ما شاء الله، حمام الناصرية قوي، حمام الناصرية ابطال ويبيض الوجه. عمي انتم من ساكنين السطوح، الظهاري نوم ما شايف، وجهك صاير ازرق. على اليمن امتان الفرخات تنزل وامتان المخاليف تنزل. عمي هذا الرب فرخ، يعني هذا اللي يزقق ينتظرها 40 يوم او شهرين على ما تعاين، على ما هاي وعلى ما يشددها، وداير ما داير مفلتين والتلغوف والتزليف، واللي يطقها مرض تموت يا دوب يسوي له فرخات يتونس عليها. هاي الطامة الأولى. على ما يخلص هاي السالفة هو مع القمر ياقه. النوبة للطامة الأخرى الثانية تجي نزلت الفرخات، يا طلابت النزلة تشتغل تقول حرب البسوس على اليمن. واحد يرمي، واحد يطق قنابل، واحد يدقدق، وهاي الشمكليات الضالة. عمي هذا سبات، عمي الفحل الكبير هسه سبات، عمي هسه تشليع. الحمامة الزينة تنضم، هذا حاط له شمكليات وحاط له الراس هالقد منغول ومتلحقين بطشة ابر وساكن السطوح الظهر كله. عمي ما يخالف، ما عندك لقمه، ما عندك خبزه، وهاي طاقتنا كاروله منا لا شغل لا عمل. متاني تكف طير على مود تجيب لك علاقه. بويا من كضيت الطير، وهذا راعيه تعبان علي. ليش ما تنشره وتفكه للعالم؟ نشره وفك الراعي. هاي وحده. اثنين، هذول اللي ينشرون، انا اقول 3/4 او نص، استغفر الله، الله لا يجعلها غيبه، مالاتهم ينشرون به. زين ما معقوله يعني. انا مروح هسه بال20 فرخه، 15 20 هيك بالتقريب. النشرت بس وحده، وهذا النشرها كاتب يدلل راعيها وبخير ويتدلل، واذا ما موجود راعيها بيح. راسلته السلام عليكم، الله يساعد اخويا، هاي الحمامه مالتي، وين مكانك؟ ما جاوب. خذاله يومين، ورا اليومين جاوب، والله اجى راعيها وخذاها. هذا الراسلك غير راعيه، وانا باول التعليقات راسلتك والله اجى راعيها وخذاها. الا انت ما تريد تعطيها، تنشرها علما، تدور على الاولويات. وهاي العالم انت بطل جناي راقي وانت هيجي. بويا الجناي الراقي غير يعطيه من نشر الحمامه يعطيها للعالم، يعطيها الراعيه. كان جناي الراقي رحم الله والديك وبطل وخذا بطل وطول كاس وطول شو اسمه، وتالي ما تالي حمامه ما يعطيها وختوه اللي فدوه. زين انتم لا بيكم حظ تربون فرخ مثل العالم والناس وتكضون بمخاليف العالم وقصيته، وكضيت الفرخه وقصيتها لو ضميتها وظلوا لغاد وتتشيه. ها ابوي ايش عندك؟ قال له والله عندي 10 ربا فرخ. منين جبت ال10 ربا؟ لبيت فرخ يعني وتعبت عليه؟ ربيت فرخ بالمثل، حطيت، تعبت ضيم، شفت الضيم مال الفرخ. لو كضيت مال العالم تجهزت وقصقصتهن وزوجتهن وظل يفترع عليك يا دحية دوح وقلت ربا فرخ. عم ربا فرخ، عم بسطحه ينتعب عليه، ياخذ له يتعلقم ورياقه على ما يصير ربا فرخ. هو فرخ يشلع قلبه، ومن يخلف ينشلع القلب، ومن يكبر يزوج هم يشلع القلب. وعلى ما يسوي راعيه ويرفعه بالعوده يحيله او يزققه يلبنه ويطيره ويروح ويجيب دربه، هو بسابع روح. وهاي العالم يكظه ويقصه، وقال له عندي ربا فرخ. من امت عينك
وعمت عين الربا فرخ تسولف بي. عمي الله يساعد قلب اللي يذبون فرخ. انا اقول بس الله يساعد قلب حسين لفته هذا اليمي يطير كل حني. بطل الرجال، باع، بطل كفيلك الله، سقط وباع وبطل. حط له رجال حمامات هيك صفر يتونس عليهن وخلوه قاعد. عمي الحمامه ظلت كرمون تتبدل بنعال، بنعال ظلت تتبدل ب5000. الفضي اغلى من عندها معودين، خايبين الفضة اغلى من عندها. شوفوا الجروبات هاي ايش تنشر، شوفوا الجروبات اللي في حله تكضها والمخالف تكضها وتنشر. هاي يكض حني وهذا اللي يكض حفاي وينشر ويدلل راعيها وينشر. احنا ما نقول يطم ما يطم ما ندري، بس الحمامه الحلوه جاي تنشر. حمامه من شليه ما تنشر، الخضراويه ما تنشر. والله مخلف شيني صديق كذيب. ايش مالكم بصديق كذيب؟ عمي قبل حمامه غالي وواحد ما عنده يشتري. عمي هسه بالعباس ببلاش، بالعباس ببلاش على 3 وعلى 4، على 3 وعلى 4. عم الله يساعد قلب اللي يربوا فرخ، يربوا فرخ صحيح. ها يربوا فرخ من البيضة، يربوا فرخ وهو صغيرون يجيبه. هذا اللي يسوي ربا فرخ، مو يكضهن ويقصهن وقال انا عندي ربا فرخ. خليه يسكت احسن له، خليه يسكت احسن له. لان هاي الاعتراف يعني يعترف بان هو جاي يكض طيور العالم ويضمها. خليه يسكت احسن له. وتحية خاصة لهالربا يسوون ربا فرخ عمي، وتحية خاصة الكل جناي راقي، وكل جناي يطي، وكل جناي ينشر ويطي الحمامة مالت العالم. انا قبل كم يوم وقبلها وكضيت كفيلك الله، قضيته ونشرته. قلت والله جريمة هذا يبات عند الطير الى ما يجي راعيه خذاه. وفعلا ثاني يوم اجى راعيه وطيت اياه ببلاش، ببلاش اعطيت اياه كفيلك الله. فلس ما اخذ من عنده، طاح صفح قال والله ما اخذ. الا تاخذ قلت له والله ما، لا تقول لي هيك اخذ الطير وما اعطيك اياه، اخذه وروح. وتحية خاصة الكل خوش ولد ومطيرتشي وشايف وعايف، شايف وعايف. ها مو هذا الجاي هسه من تالي عمي. وتعال ذول الناس الكبار عمي، عمي الناس الكبار ايش بيكم ترجعون لورا؟ انت صار لك سنين جناي هسه مثلك شبعان وقنعان ما يعترف باكبر حمامه. ايش بيكم عمي رجعتوا لورا؟ احنا تعلمنا منكم نتباعكم وانتم تطيرون، ما شايفين الحمام بعدنا ما مطيرين حمامه وانتم تطيرون. ايش بيكم رجعتوا لورا؟ صدق كذي بهاي الحمامه هاي مزرق عمي؟ والله صدق قالوها، قالوا عمي الحمامه هاي تكشف معدن البشر. وصحيح تكشف معدن البشر. يا عم صعدا ان على ما شدت شن على ما هاي همنا يجي واحد وقال لك عندي ربا فرخ. وتحية خاصة لاهل الجروب كل خوش ولد.